بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من انفينيتي اونلاين، سلسله شروحات بودكارت دوت اب. بودكارت شات بوت لاداره صفحات السوشيال ميديا والتسويق الالكتروني من خلال الذكاء الاصطناعي. النهارده هنتكلم عن البوت مانجر في الفيديو ده. احنا بنشتغل على صفحه لايف بالفعل موجوده معانا. عرفنا في الفيديو اللي فات ازاي تكريت بوت فلو وازاي تكريت رساله من هنا، وبعد كده بتربط الرساله اللي انت كريتها من هنا بالكومنت اللي انت ربطت بيه الرسالة. تمام. النهاردة هنتكلم على البوت كيورد سيتنج. البوت كيورد سيتنج دي مهمتها حاجة واحدة، انك تحدد كلمة معينة عشان يترد على العميل بيها. يعني فرضا العميل بيسأل عن سؤال معين، هل في قسط يا فندم، هل متاح قسط معاكو؟ فكلمة قسط دي هي الكيورد اللي انا هشتغل بيها عشان البوت يرد عليها. اول ما يشوف كلمة قسط في البوست او في الرد اللي العميل بيسأل عليه او في السؤال، يبدأ يدور في الداتابيز بتاعته هل في رد للكلمة دي ولا لا، والرد هيكون ايه. فخلونا كده نتكلم عن الكيورد ووظيفتها، ونشتغل لايف دلوقتي على حاجة ونجربها مع بعض. مبدئيا كده ده زرار الفاريبلز. المتغيرات دي انت بتقدر تكريت شوية متغيرات تستخدمها، هنستخدمها ان شاء الله لما نبدأ نستخدم ونسحب داتا في الفيديوهات الجاية. دي الاوبشنز عشان تعمل امبورت واكسبورت للبوت فلو او الكيوردز اللي انت عاملها. ممكن يعني تستخرجها وبعد كده تعمل لها امبورت تاني على السيرفر. هنشرح ده بعدين. ده بالنسبة لزرار الاوبشن. ده الكلاسيك بيلدر، بتقدر برضو هو نفس فكرة البوت فلو، هو نفسه البوت فلو بيلدر ده، بس ده حاجة كلاسيك كده بتقدر تشتغل عليها وتكريت اكتر من ريبلاي وتبدأ تستخدمهم. فخلونا نرجع تاني. انا بشتغل على الفلو بيلدر وبرشحه لسبب واحد، ان هو متاح معاك اوبشنات كتيرة ومش هتتلخبط فيه واسهل بكتير، عبارة عن دراج اند دروب. فخلونا كده نكريت كيورد معينة. نقول له set keyword، هيفتح معانا البوت فلو بالشكل ده. تمام. هسمي مثلا الكلمة دي وليكن money عشان اربطها بالرد. money اي حاجة. زي ما قلنا الحرف الاول اللي انت بتكتبه في البوت فلو هنا بيبقى كابيتال. تمام. ايه اللي انا هعمله؟ انا عايز ارد على العميل لما يقول لي كلمة هل في قسط يا فندم، البوت يرد عليه. ده بداية الحركة بتاعتنا. الماني ام ده او الماني ان ده بداية الرد. تمام كده. فبعمل ايه؟ باخد التريجر كي ووردز دي وبنزلها هنا كده في الفلو اللي معايا ده او في الشاشة اللي معايا، وبضغط عليها كليكتين وبقول له لما العميل يقول كلمة قسط، وبعمل بعدها كوما. ولو العميل قال في تقسيط وبعمل بعدها كوما، بحط كل الكلمات اللي هي فلوس مثلا على حسب الكلمة اللي انا محتاج البوت يرد عليها. تمام كده. يبقى انا قسط وتقسيط وفلوس، معنى كده ان انا لو قلت كلمة تانية غير دول البوت مش هيرد عليا. كده انا قلت له لو الكلمة دي متوافقة في النص اللي العميل بيكتبه على الرسائل، يعني متطابقة، تمام، رد عليه. تمام كده. فخلينا هنسحب التريجر ده كده ونوصله بكلمة تريجر. يبقى العميل أول ما يقول قسط أو تقسيط أو فلوس، البوت هيبدأ يدور، هيلاقي عنده في بوت فلو عنده اسمه ماني ان. تمام. فالرد على العميل هيكون يا إما أنت بقى عايز ترد عليه بصوت، حط صوت. تمام. بحيث إن يعني مثلا ممكن تسجل مقطع صوتي ليك وتضيفه هنا كليكتين كده وترفع الملف الصوتي اللي عندك. تمام. وتحطه هنا وتقول له والله رد عليه بعد سنتين، قول له يا فندم متاح تقسيط او لا. او ممكن ان انت ترد عليه بفيديو، او ان انت ممكن ترد عليه بصورة. كل ده متاح وكل ده تقدر تستخدمه وانت بتكريت رسالة كمان، يعني على حسب. او رد عليه بفايل، هترفع الفايل، او رد عليه باختيارات متعددة، كل اختيار معين يوجهه لحالة معينة كاروزل. او رد عليه باعمل له كويك ريبلاي. تمام. بس لو جينا نوصل كده الكويك ريبلاي هنا هيدينا خطأ. تمام. لانه ده مش كومباتبل مع البوت فلو. فلازم يكون في حاجة الاول تكست، وبعد كده لو عايز تنزل بكويك ريبلاي ممكن توصل الكويك ريبلاي وتعمل كويك ريبلاي واكتر من رد تعمله، وتقدر بعد كده توصل البوت فلو بالتكست اللي هتبدأ تشتغل، وبعد كده يبدأ يعرض له كويك ريبلايز. تمام كده.
فخلينا نعمل كليك يمين وديليت، كليك يمين وديليت. لو انا عايز اكرر حاجة معينة ممكن كليك يمين واعمل كلون، هيبدأ يكررها لي او ينسخها لي تاني. تمام كده. هنعمل ديليت. ممكن برضو نرد عليه نسأل العميل سؤال معين، ده في اليوزر انبوت فلو، ده ان شاء الله هنستخدمه برضو في الفيديوهات الجاية. لو انا عايز مثلا اكريت فلو جديد واقول له والله انا مثلا هسأل العميل والله سؤال معين ومحتاج منه اجابة معينة، ده ان شاء الله نشرحه في الفيديوهات الجاية. تمام. وده هنستخدمه لسحب بيانات العميل للدخول على المتجر، زي رقم التليفون والايميل والعنوان مثلا. بدون ما العميل يسجل احنا هنسحب الداتا دي ونخليه يدخل على المتجر، وبعد كده يقدر يعمل اي اوردر اونلاين معانا. تمام كده. في ايه تاني؟ الكونديشن ريبلاي دي بنستخدمها حالة برمجية، يعني بنقول له دي في البرمجة معناها اف كونديشن. اف كونديشن معناها انه لو الاختيار، لو العميل اداني كذا بقول له ترو، لو الاختيار صح رد عليه بكذا، ولو اختيار غلط رد عليه بكذا. تمام. دي هنعرفها ان شاء الله. تمام. ايه تاني؟ الاي كوميرس، الفيديو، الايمج. خلينا نبرمج الرد ده ونجربه مع بعض. هنسحب تكست كده وبعدين نقول له رد يا بوت على العميل بالنص ده، وهنمنشن الفيرست نيم واللاست نيم للعميل ونقول له اهلا وسهلا. هنا هكتب اللي انا عايز اكتبه او الرد اللي انا عايز اكتبه. اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم، متاح تقسيط من خلال فيزا مشتريات مع البنك. انا عايز البوت يرد على العميل اللي هيسأل كلمة تقسيط او فلوس او قسط، يرد عليه الرد ده. تمام كده. انا كده كريت بوت فلو ده وقلت له بعد 3 ثواني رد على العميل بالرد ده. هسيف كده، وممكن اكريت برضو بعدها حوار تاني او ديالوج تاني او محادثة تانية، اوديه لحاجة تانية، اوديه البوتومز تاني، اطلع معاه كويك ريبلايز تاني، وهكذا. يعني انت على حسب السيناريو اللي انت حاطه في دماغك للرد، انت بتبدأ تبرمج الرد من هنا وبتبدأ تستخدمه بعدين. احنا كده برمجنا الرد اهوت على الكيورد دي. تمام. وخلونا نعمل تنسيق الريارينج ده، وبعد كده هنعمل سيف. ظهر معايا سكسس هنا، يبقى كده كل حاجة تمام. هنطلع باك من هنا، هنرجع، هنلاقي اسم البوت فلو اللي احنا عملناه اهوت بقى في البوت فلو كلمة ماني ام. خلونا بقى كده نجرب. انا هبعت رسالة دلوقتي وهكتب للصفحة دي من الاكونت بتاعي، هل في تقسيط عندكم يا فندم ولا لا؟ تمام. هفتح المحادثة بالشكل ده. تمام. ده كان نماذج كنت انا عاملها قبل كده للرد. عموما احنا في الفيديوهات الجايه ان شاء الله نبدا نشرح ازاي نعمل القوائم دي على الماسنجر. بتظهر بيبقى شكلها شيك جدا وبتوجه العميل برضو لحاجات كتيره وبتوفر عليك وقت. فخلونا نكتب كلمه تقسيط. المفروض دلوقتي بعد 3 ثواني البوت هيرد عليا ويقول لي زي ما احنا شايفين كده يا جماعه. بعد 3 ثواني البوت رد عليا وقال لي اهلا وسهلا بحضرتك يا فندم، متاح تقسيط من خلال فيزا مشتريات. طب لو كتبنا كلمه قسط، الكلمات اللي انا كتبتها زي ما احنا شايفين كده يا جماعه بيرد عليا. هو كده رد عليا على ال3 كلمات. الفكره كلها بس انه انا قللت التايم في الرد، يعني قللت الوقت بتاع الرد بتاع البوت فلو نفسه، ان انت تقلل الديلي ان ريبلاي. خلونا كده نجرب تاني. تقسيط زي ما احنا شايفين كده رد. طب قسط رد عليا برضو. طيب فلوس برضو هيرد عليا. طب لو كتبت كلمة تمام، الكلمة دي انا مش معرفها اصلا جوه عموما هي دي الفكرة بسيطة خالص. انه انت بتبرمج الرد اللي انت عايزه، بتكتب الكيوردز هنا اللي انت عايزها كلها. لو انا كتبت كلمة تمام هنا وعملت كوما وعملت اوكي وعملت ريارينج وعملت سيف كده، انا حفظت.
معنى كده ان الكلمة دي اول ما توصل كلمة تمام اهي اترد عليها برضو. لكن لو انا كتبت كلمة علي مثلا مش هيترد عليها. زي ما احنا شفنا انا عندي مشكلة بس في النت بيقطع، فده كان سبب الديلي اللي موجود على او التعطيل اللي البوت مردش يعني. تمام. يا رب كده يكون فكرة البوت فلو او فكرة البوت كيورد سيتنج وضحت. تقدر بقى تكريت ردود كتيرة بحسب ما انت عايز، يعني تكتب كلمات كتيرة، اسم منتج مثلا معين عندك لو العميل بعتهولك ومحتاج يترد عليه، فانت ممكن تبرمج رد من خلال البوت فلو وتبرمج سيناريو الرد على العميل وتوجه العميل لحد المنتج على حسب انت بتكريت عدد لا نهائي من البوت كيورد. تمام. باستخدام البوت فلو والبوت الكلاسيك بيلدر هو نفس الفكرة بتاعت البوت فلو. يعني لو كتبنا هنا البوت نيم هسميه مثلا حاجة، وهنا بكتب هسميه مثلا اتش او مثلا اتش او، وهنا هسمي البروفايد كيورد وذ كوما سيبريتد، فاللي هو هكتب الكلمات اللي انا عايزها هنا. تمام. يعني الكلمات المفتاحية انا هكتبها هنا، وهنا بختار نوع الرد وبقول له بلاش ان انا اعطل الرد بثواني، خليه رد مباشر. بمنشن العميل بالفيرست نيم واللاست نيم وبكتب الكونتنت بتاعي هنا، وبعد كده بعمل سبميت. خلاص كده الدنيا بنشتغل. خلونا كده مثلا نكتب كلمة علي اللي احنا كتبناها. تمام. علي وهعمل كوما. تمام كده. وخلونا نكتب الفيرست نيم واللاست نيم. تمام. وهكتب اهلا وسهلا بيك شكرا مثلا. ده الرد اللي انا عايزه على كلمة علي. تمام. وهعمل سبميت ده من خلال الكلاسيك بيلدر. فانا كده كريت البوت كيورد اللي اسمها اللي في النص هنا بتاع قاعدة البيانات اسمها اتش او. كلمة علي هيترد عليها بالطريقة دي. فخلونا كده نجرب نكتب كلمة علي. زي ما احنا شايفين كده البوت رد عليا، اتعرف على الكلمة ورد عليا مباشرة. تمام. اتمنى يكون الفيديو ده خفيف، وان شاء الله في الفيديو الجاي هنتكلم عن الجيت ستارتد والاكشن بوتون والبريزيستنت منيو اللي هي بتقدر تكريت بيها قوائم للماسنجر بتاعك. تمام. ان شاء الله برضو هنشرح على صفحة شغالة معانا وهنبدأ نبرمج كل حاجة. خلوني بس كده انا هعمل ديليت للكيورد دي، انا مش محتاجها. وخلونا نعمل ديليت للكيورد دي او نعمل ستوب. تمام. وخلونا فين، انا كده وقفتها. تمام. الفرق ما بين البوت فلو والكلاسيك بيلدر، تمام، ان الكلاسيك بيلدر بتقدر تحذف الرد، اما البوت فلو انت بتقدر تعمل بوز للكيورد نفسها، يعني ما بتقدرش تحذف. تمام كده. اتمنى كده يكون الفيديو ده لذيذ. وخلونا دلوقتي نستغل القصة دي برضو ان احنا ننشر بوست على الصفحة، وليكن من نوع مثلا فيديو. تمام. وهنعمل ابلود مثلا للفيديو اللي احنا عملناه. ده شكل الفيديو. هنقدر ننشر على فيسبوك كمحتوى، يعني هننشره فيديو، هننشره على انستجرام ريلز. تمام. قبل ما ننشر بس احنا عايزين ننشر على انستجرام وعلى فيسبوك. هفعل الانستجرام من هنا وهفعل الريلز بوست فور انستجرام، وبعد كده هعمل ابلود وادخل على الداونلود بتاعي وهعمل الفيديو بتاعي هنا اعمل له ابلود، وهقول له انشر لي على الصفحة دي وانشر لي على اكونت الانستجرام ده، واستخدم الرد ده اللي احنا كريتناه في الفيديو اللي فات قبل كده وربطنا معاه رسالة، واستخدم الرد ده برضو اللي احنا كريتناه قبل كده في الفيديو اللي فات يعني وربطنا معاه رسالة. وهقول مثلا هسمي ده وليكن نورمال بوست. انا عايز محتوى للبوست اللي انا بعمله فيديو ده، فانا هروح مثلا على الصفحة هنسخ اي محتوى، وليكن خلونا ننسخ المحتوى ده. تمام كده. انا عايز انسخ المحتوى ده واشتغل بيه تاني. ده كده الفيديو. تمام. انا هحط المحتوى ده هنا، وكده كده هيترد على العميل برسالة هنا وهنا.
سواء على الفيس او سواء على الانستجرام، وهيتنشر الفيديو ده كبوست على الصفحة، وفي نفس الوقت هيتنشر على انستجرام ريلز. تمام. خلونا كده نعمل، ممكن تجدول برضو البوست ده في وقت معين، وممكن تعمل سبميت علشان الفيديو يتنشر او البوست يتنشر على الفيسبوك وعلى الانستجرام. انا هوقف الفيديو لحد ما ينشر البوست، لان طبعا الفيديو بتبقى مساحته كبيرة، وان شاء الله لما يخلص هرجع لكم تاني. زي ما احنا شايفين كده البوست تم نشره بالفعل. خلونا نشوف كده النتائج. هو بيقول لي انت نشرت دلوقتي على الصفحة دي فيديو، فهنشوف كده الفيديو visit post. زي ما احنا شايفين كده ده الفيديو اللي تم نشره دلوقتي على الصفحة، تمام، بالمحتوى اللي انا كتبته. وطبعا لو جيت ان انا اعمل كومنت على البوست، او ان انا زي ما احنا شايفين كده انا اترد عليا دلوقتي بتفاصيل البوست اللي انا علقت عليه على الفيديو اللي انا بعمله دلوقتي. بيقول لي اهو تفاصيل الرد اهيت، واتوجهت على المتجر بتاع الستور عشان لو انا عايز اعمل اي اوردر اونلاين. فدي كانت طريقة ازاي تنشر فيديو على تستخدم السوشيال بوستر، وانك تستخدم نشر الفيديو. تمام. اشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي، وهيكون فيه الكلام عن البوست باك مانجر وايه فايدته، ونبدأ نعمل جيت ستارتد ونكريت قوائم ونعمل كل حاجة. بالتوفيق للجميع.